فيديو محمد رمضان مع مضيفة الطيران الذي أغضب مواقع التواصل الاجتماعي، وكان ردود فعل الناس كانت غضبانة جدا من الفيديو، ما كانش عاجبهم رد محمد رمضان ولا الفيديو ذات نفسه، وكانوا بيصفوه بمجموعة من التعليقات. وانهالت مجموعة من التعليقات على الفيديو، تعليقات كانت للأسف ما كانش عاجبها الفيديو، منهم اللي قالوا انت مش عارف تغطي نفسك بسبب فيديو مضيفة الطيران. انتقد عدد من مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي الفنان محمد رمضان بعد دقائق من نشره مقطع فيديو خلال تواجده على متن إحدى الطائرات الخاصة. ظهر رمضان في الفيديو وهو نائم على أريكة بإحدى الطائرات الخاصة، بينما ظهرت المضيفة وهي بتجهز له المكان وبتغطيه. وعلق الفنان على الفيديو قال المضيفة الحنينة رزق. لكن كان رد فعل الجمهور جت التعليقات سلبيه جدا، والناس زي ما بقول لكم كده بتقول له انت مش عارف تغطي نفسك يا حبيشه. حبيشه بيتعمد يستفز الناس، بيحب يتدلع، فلوسه مخلياه يحب يتدلع. يعني الاجيال السابقه ما كانتش بتعمل كده، بس هو مش مصدق نفسه بعد ما وصل للفلوس اللي هو وصل لها. ده كانت تعليقات الناس اللي شافت الفيديو بتاع محمد رمضان، ونال العديد من التعليقات السيئه. طبعا احنا عارفين ان محمد رمضان طرح من فترة صغيرة اغنيته الجديدة انا البطل عبر قناته الرسمية بموقع الفيديوهات الشهير يوتيوب، وبيواصل تصوير مسلسله الرمضاني موسى اللي بيشارك في بطولته سمية الخشاب. ده كان خبرنا النهاردة عن محمد رمضان وفيديو محمد رمضان. متنسوش تحطوا لايك واشتراك في القناة. دمتم